كيفكم شاركوا بخير يا جماعة. اليوم طلعت أنا على السطوح، حبيت أصوركم مقطع فيديو على الحمام. طبعا يا جماعة شوفوا الحمام، انتوا اعطوني رأيكم. والله يا جماعة بدنا نكش الحمام وهيك، يعني ما بعرف انا اكش ليك، ما راح اكش انا، بس انه راح انا ما بعرف بالحمام طول يا جماعة. راح اقولكم انه ايش اسميهم وما بعرف. يلا نبلش. ايش فيه؟ يا جماعة إذا حد بينكم حماماتي يكتب لي أساميهم، لأني أنا ما بعرف طول الحمام. يا جماعة مين بيجي على ايدي معناتها بيحبني. يا جماعة هاي نوعية ايش؟ وهي كمان، وهذا كمان والله ما بعرف، صاروا تقال. يا جماعة من زمان بريد أعرف إيش اسمه هذا، إيش اسمه هذا؟ الأسود بحسه أليف. صعب يدرونها وجهي. والله حلوة. طيب ترشوا لنا هون بيجوا لهم، ترشوا لنا هناك بيجوا هناك. والله حلوات. إذا واحد مشوه بيجيب 10. وين صاروا؟ اوكي. يا جماعة حبيت اعملكم المقطع مشان تشوفوا الحمامات اذا كويسات ولا لا، وكمان اذا بتحبوا نصورلكم اكتر فيديوهات على الحمام مشان تقولوا لي ايش اساميهم ومنصور عليهم كتير، يعني منكش نتسلى والله يا جماعة. إذا حطوا لايك واشتركوا بالقناة، ملوا فعل زر الجرس فالو، والسلام عليكم.